البنات كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنكون هانيه. نتمنى ربي يعطيكم هذا الفيديو في تمام الصحه والعافيه. اليوم غنصايب معكم دي شوصون تيجيو ولدات بواحد العجينه يعني سحريه، ما فيها لا دليك لا توراق لا شي حاجه، كيجيو رائعين يعني بجميع المقاييس. كنبداو على بركه الله. ذوبت الزبده يعني كاس معامرش ديال الزبده. غادي نضيفو في العجينه، انا درت الملحه، غادي نزيد ابزار، الابزار غادي نضيف ليها معلقه ديال الهريسه، كتعطي واحد اللون وواحد اللذه زوينه بزاف لهاد لي شوصون هادو. من بعد غادي نضيفو يعني شويه ديال الخميره ديال الحلويات، غير شويه يعني نقولوا بحال هكا جهد راس معلقه بحال هكا. غادي نضيفو واحد 3 المعالق ديال الزيت الروميه، اللي بغى البلديه يديرها. نديرها الروميه بسم الله. هكا غادي نضيف هذيك الزبده اللي ذوبنا قبيله. كما قلت لك اللي ما عندهاش ديال البواطه ديال العبار، غادي ندير واحد 2 معالق كبار ديال حليب بودره. الا عندك الفرماجات ديريهم، الا ما عندكش انا اكتفيت فقط غير بحليب بودره. الا عندك المطارد كديريه، الا ما كاينش صافي كتكتفي غير بالمقادير، يعني كتكتفي غير بهاد المقادير هادو. بسم الله. دابا غادي نرملو العجينه ديالنا، يعني الزبده يعني كافيه كتعطيهم ديك الطراوه. والبنات كنجمعوه بالحليب، الحليب يكون بارد، يعني بين ما نرملو هاد العناصر ديالنا. نسيت ما قلتلكمش البنات، الدقيق هنا خصو يكون يعني دقيق يعني ممتاز ديال الحلويات. ندخلو كاع ديك الزبده والعناصر كاع اللي درنا ندخلوهم في العجين ديالنا في الدقيق، يعني ما نخلي كيجيو زوينين. ويعني في مائده ديال رمضان يعني ضروري ما كيكونوا هاد لي شوصون يعني حاضرين، كيجيو ساهلين يعني وكيداروا دفعه واحده. كما قلت لك البنات كنعجنوها يعني بالحليب. هنا كما قلت لكم البنات يعني ما عادش اعطيكم اكزاكت شحال غادي يهز لينا، حيت البنات كما تنقولوا يعني على حسب الدقيق، على حسب يعني واخا كتعطي يعني مقادير اكزاكت، ولكن تيبقى الدقيق يعني ما كتعرفيش النوعيه اللي كتستعمل المراه في البيت ديالها، يعني كتبقى داكشي تيبقى عينك ميزانك. وانتي كتكون كما فتو قلتها يعني تتكون انتي عارفه الدقيق ديالك واش كيشرب ولا ما كيشربش. البنات احنا غادي نديرو الحليب وندخلوه بالوحده يعني بشويه وحنا كنجمعو. البنات حنا ما غاديش ندلكو ولا غير فقط نجمعو غير فقط العجين، غير نجمعو العجينه فقط. يعني كتزيدي وكتجمعي فقط، لا غير الحليب تيكون بارد البنات، يعني بحال العجينه ديال لي كاش تقريبا بحال هكا كتكون، يعني ما كاين لا دليك لا والو. لا اين فوا غير كترملي العجينه وكتدخلي فيها الحليب. يعني كما قلنا الحليب هنا بارد، كما قلت لكم هنا الحليب ما درتش القياس، غير اين فوا كنزيد كنجمع صافي. البنات انا كما نجمعناها دابا هكا كتكون
كما قلت لكم لا دليك لا والو، غير اون فوا جمعناها صافي. غنديروها في بلاستيكه، نديروها في بلاستيكه ونديروها في الثلاجه بين ما نصيبوا الحشوه ديالنا نلقاوها يعني ارتاحت. ونرجع معكم دابا غادي نمشيو نصيبوا الحشوه ديالنا. البنات حنا غندوزو للحشوه ديالنا. هنا البنات كاينه هنا جوج فلفلات كبارين شلطهم مزيان يعني رقاق، وعندنا هنا فلفله حمراء الا ما كايناش ديري يعني الخضراء. المهم اللي كاين انا كانت عندي هذه متواجده عندي درتها قطعتها رقيقه البنات. غنخلطو كلشي وغنزيدو عليها الزيت البلديه، غنخلط بين زيت البلديه وبين الروميه. ندير الملح، ندير الخرقوم، ندير شويه ديال الابزار وندير شويه ديال التحميره. الحشوه ديالنا يعني ساهله ما فيهاش مقادير بزاف وكتجي بنينه يا البنات لذيذه، ما تشبعوش منها. جربوها البنات وردوا لي الخبار، كتجي من ارفع ما يكون، يعني بسيطه وماشي حاجه اللي مكلفه ومتواجده اي بيت. كما قلت لكم الا ما عندكمش الحمراء ديروا الخضراء، يعني اللي كيبقى الاختياري، والحشوه كتبقى اختياري. باش ديري فيها الدجاج ديري، باش ديري فيها الكفته ديري، يعني اي حاجه تهيتيها وحباتها خاطرك ديريها. يعني الحشوات يعني كما تنقول نعاود يعني على حساب الاسره شنو كتبغي تاكل. هنا عندنا قزبور ومعدنوس، وتنديروا يعني معدنوس بالزايد. اللي بغات تزيد الهريسه تزيد الهريسه، درتها في العجين. اللي بغات تزيد هنا تزيدها، يعني كتبقى اختياريه الهريسه على حسب ولادات كلشي يبغيها ولا ما تيبغيوهاش. البنات بين ما يتشحروا لينا يعني هادو لي شوصون ديالنا، بين ما يتشحروا كيزيد مطيشه ديال الحك، انا ماليش نزيدها. يعني هاد العناصر يعني كافيني. غادي نزيد كما قلت لكم غير شويه ديال الزيتون، نزيد شويه ديال الزيتون. مع الحشوه ديالنا طابت صافي، كنطيو عليها صافي كما كتشوفوا ناشفه طابت. غادي نفرغوها في واحد الاناء بحال هكايا. البنات حنا عندنا الشتا كتصب، نجيب واحد الملعقه باش نخلط. كنزيدو يعني باش تبان لكم يعني غادي نزيد هنايا الزيتون اللي قطعته صغير. غادي نزيد واحد العلبتين هنا ديال الثوم، ولا علبه وحده الا عندك وحده ديريها، وكثري في المقادير الاخرى يعني البصله والفلفله. نجي درت جوج، وغادي نضيف الفرماج. هنايا توفر عندي موتزاريلا، الا عندك الفرماج الحمر ديري، يعني تيبقى الفرماج يعني اختياري. ونخلطو كلشي مع بعضياتو ونخليو الحشوه ديالنا تبرد. بين ما تبرد البنات نرجع معكم باش نطلقوا العجينه ديالنا. انا دابا معكم كنوجد الفطور، يعني درت هاد لي شوصون هادو
قلت علاش لا ما نجربهمش معكم. كما انتم البنات خلطت الحشوه ديالي، ها هي هنايا، نخليها تبرد البنات ونرجع معكم. البنات هي العجينه اللي عندنا بردت، اللي نزيدها غادي ناخذ منها يعني غير موصو باش غادي نطلق ما غاديش ندير العجينه كامله، وبقات ليا غنديرها في بلاصتيكه نحطها حدايا تنسالي، نرشها الطونه ديالي بالدقيق صافي ونبدا ندلك فيها. البنات انا غنديرها رقيقه شي غليظه، بحال هكا غنبقى ندلكها يعني تفرد معايا مزيان. كما قلنا كندوزو غير بشويه بشويه باش الوسط ما يجيناش غليظ. وجبت معايا القطاعه باش نقطعهم بحال هكا البنات. كما تشوفوا راني درتها، غنجيب القطاعه ديالي غنبدا نقطع نورك عليها ندوز الاخرى. والله واش غادي تجينا شي وحده سيروا لكم سمعوا هنا درنا وحده. هاد الزائده البنات ما كنعجنوش غير كنحطو واحد فوق واحد صافي، ندخلوه يعني في الميكا غير كنجبدوه فقط بحال هكا. ندخلوه في الميكا ديالنا. هما كما كتشوفوا راه ما كتلصقش معانا، نحط كل وحده هنا باش ملي نجي نعمر غادي نعمر يعني دقه وحده. البنات ما كديفورماش لينا العجينه نهائيا، كميه يعني كبيره. البنات ضروري ما نجروهم عندنا واحد شويه هنا، ملي كملناهم كنجروهم عندنا واحد شي شويه من هنا بحال هكا يعني كاملين. جاتني كيضر البنات صافي. وكنبدا ندير في الحشوه ديالي هكا البنات. اللي بغات تزيد الفرماج تزيدها من مورا، يعني من مورا ما درنا الحشوه ديالنا. اللي بغات تزيد تزيد هكا. ملي كنعمرو كلشي دقه واحده باش مورا ما كملت يعني التعمار ديالهم. انا غادي نضيف هذا الفرماج هذا، تيبقى اختياري يعني ماشي يعني اوبليجي، غير باش نزيدو نعزو هاد لو شوصون ديالنا. يعني وحده كنقسمها على 4. البنات انا درت كاع لي شوصون ديالنا بصفار ديال البيضه، ودابا انا كنسد فيهم كما كتشوفوا كنسد فيهم، وغادي نزيد نديرهم بالفرشيط يعطيونا منها يعطينا منظر منها يعني نتاكدوا 100% يكونوا يعني مسدودين لينا مزيان بحال هكا البنات.
كيجيو تقدة وحده وحجم واحد. ندير معكم الاخرينات. نتمنى تكونوا كتشوفوا البنات بحال هكا. شفتوا بحال هكا كندير بحال هكا، كندخل الاماره لداخل و تنتكو بصبعنا بالجناب ونهزوها البنات ونديروها بالفرشاط. ما كتحتاجش لنا كاع نحيدو الزوائد البنات. بحال هكا تكونوا كتشوفوا هنايا كيما شفنا بلاتي. نكحز لكم هنايا باش تكونوا تشوفوا اكثر. كنشدو هذه البنات، كنجبدوها كنديرو بيدناها بحال هكا، كنطيو هاد العماره لداخل كنديروها وتنتكو بصبعنا من العجينه للعجين فقط لا غير. تنهزوها بحال هكا و نتكو فيها. هما البنات صافي البنات تنبقاو يعني بحال هكا. صافي غنمشي نجيب الطاوه ديالي ونستف فيها لي شوصون ديالي وندخلهم الفران و غنتوما معايا. هما البنات لي شوصون من بعد ما طابو لكم كيجيو البنات رائعين. شوفوا البنات ها كيجيو رطبات وواعرات وعرفتي ومقرمشات زويونين يعني فنات البنات. يعني العجينه يعني كنصحكم بها يعني واعره. حليت معكم وحده شوف كيتيجيو من الداخل ها يعني راه كتجي مورقه، كتجي مفشفشه وواعرين يعني فيهم ديك التقرميله وسميتو كيجيو كيحمقوا عرفتي بحال باط صابلي ولا باط بريزي. كتجي واعرين كتجي واعره بجميع الامتيازات. شوفوا البنات ها يعني هشيشه لواحد الدرجه ما كتصورش. يعني جميع لي شوصون ديالنا رطبه، كتجي رطبه غزاله يعني كتستحق التجربه. واش بغيت نقول لكم رمضان مبارك سعيد، يدخل لكم بالصحه والسلامه وباش ما تمنيتو ويا ربي اللي في بلا شي حاجه اللي حق عليها. وكنتمنى تجربوا هادو يعني كيحمقوا البنات بجميع المقاييس. كنتمنى منكم اللي مازال ما اشتركش يشترك ويفعل زر الاشتراك باش يوصلوا اي جديد. او مرحبا بلي كومونتير ديالكم. كنبغيكم بزاف. الى فيديو قادم ان شاء الله وبصحه فطوركم.